عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في قناة بلا زيزاستوس. شنو احوالكم؟ جيسبر بيان الناس الكل تكونوا بألف خير. فوالا رجعت لكم فيديو جديد مشارك معاكم غسيت ناجحة سهلة من غير ماكينة، ما فيهاش تعب، تاع غريبة الحمص، من الحلويات التونسية اللي نعملوها برشا في عيد الفطر، في العيد الصغير، والناس برشا يحبوها. دونك حبيت نشارك معاكم الغسيت، راهي مضمونة 100%، غسيت ناجحة، نتمنى تجربوها وتعطوني رايكم. تفضلوا معايا نشوفوا المكونات. بالنسبة للكمية بيان سور ترجع لكم. أنا لنا خديت رطل حمص 500 جرام حمص، عليها 250 جرام فرينة، عليها 200 جرام سكر محور، سكر ناعم، وعليها بين 250 و 300 مليلتر زيت. لنا بالنسبة للزيت تنجموا تستعملوا زيت زيتونة والا زيت نباتي. انا خلطهم الزوز، حطيت 200 ملي زيت زيتونه و100 ملي زيت نباتي، ومن بعد باش نزيد بشوي بشوي. بون، اول حاجه باش نعملها الحمص. بالنسبه للحمص تشروه في الباكو حاضر، والا تعملوه وحدكم، تاخذوا حمص يابس وتجمروه على الغاز وترحوه. والافضل هكاكا بتدخل الحمص اللي تشروه حاضر في الباكو يبدا فيه نشا ولا حاجه، اك علاش مثال ما ينجح لكمش. دونك لنا 500 جرام حمص، زدت عليها 250 جرام فرينه، ولازم تغربلوهم لنا باش تتنحى اي تكتلات ولا اي كعابر. خاصة السكر محور تعرفوا يكون فيه برشا كعابر وبرشا تكتلات، دونك ماذا بيكم تغربلوا المكونات الناشفة هذوما الكل. كيما حكيت لكم، راهو بالنسبة للكمية اذا مش تعملوا كيلو تولوا تعملوا رطل فرينة عليه 400 جرام سكر محور على الكيلو حمص. انا لنا دونك كيما تشوفوا خلطت المكونات الناشفة. لازم هنا تخلطوهم بالباهي المكونات كلها مع بعضهم، باش يولوا خليط متجانس، ما تجيش بارتي فيها سكر بارتي ما فيهاش والكل. دونك مهمه برشا المرحله هذه. تابعوا معايا الفيديو للاخر مش نعطيكم سر باش زاده الغسيت نتاع غريبه الحمص تنجح لكم وما تفشل الجمله. كيما تشوفوا لنا انا حكيت لكم راني خلط زيت زيتونه وزيت نباتي، الكميه انتم احرار. اذا تحبوا تعملوا بالزبده اختاروا زبده يكون كميه ولا نسبه الحليب فيها مش عاليه برشا، ومن بعد ما تذوبوها نحولها هكا الكشكوشه البيضاء. اما راهو الافضل بالنسبه للغريبه تجيب زيت زيتونه والا بخلطه زيت زيتونه وزيت نباتي. انا خلطت لنا وجيت ناجحه وبالكدا وقوامها ممتاز وما فيهاش حتى مشكله. كيما تشوفوا لنا صبيت الزيت بشوي بشويه، ما تصبوش الكميه الكل. دونك الكميه هذه رطل الحمص عليه 250 جرام فرينه، يعني 750 جرام. تحتاج بين 250 و 300 ملي، دونك انتم زيدوا بشويه وخلطوا خاطر كل فرينه وكيفاش. دونك لنا انا كيما شفتوا حليت هكا الزيت باش يتغلغل في وسط المكونات الناشفه الكل بكفوف يدي، وتويكا تضغطوا بالطريقه هذه باش هكا الزيت يخرج. المره الاولى تبان لكم ناشفه، اما راهو كي تضغطوا بالطريقه هذه هكا الزيت يخرج والعجينه بشوي بشويه تتلم. دونك ابقوا اعملوا الطريقه هذه مده ربع ساعه هكاكا، حتى لين هكا وقت تجربوا تلموا هكا شويه جزء من العجينه يتلم لكم عادي. دونك هذا السر الاولاني باش تنجح لكم دونك غريبه الحمص، خاصه انه من غير ماكينه. دونك العجين هذا راهو يعوض شويه الماكينه، هذه معناتها حاجه من الحاجات اللي تعوض الماكينه. كيما شفتوا لنا باش نحط العجينه نتاعي ترتاح مده نص ساعه هكا، في نغلفها دونك نغطيها في بلاستيك غذائي بابي سيلوفان ونحطها على جنب ترتاح مده نص ساعه. ونجو تويكا للسر الثاني متاع غريبة الحمص اللي هي خميرة الحلويات. كيما شفتوا لنا نحط حكاية نص مغرفة على الكمية هذه متاع رطل الحمص، نحط حكاية نص مغرفة صغيرة خميرة الحلويات. راهو المكون هذا يعطيها هكا قوام مزيان وما تجيكمش يابسة وتجيكم طرية وما تغصصش الكل وما تشققش من فوق، يعني تجيكم هكا متناسقة أمورها واضحة. كيما شفتوا لنا ندخل الخميرة بالباهي في العجينة متاعي.
مع العجينة الكل، يعني باش توصل العجينة الكل نحاول ندخلها، وديما نستغل الفرصة ونعجن ونضغط بيدي باش دونك كيما تعرفوا العجينة يعني بشوي بشوية تطوعكم. دونك لو فات انه نخلو العجينة ترتاح راهو ضروري برشا، ماذا بيكم تخلوها ترتاح باش تخرج هكا الزيت نتاعها وتعاونكم دونك يعني التكوين نتاعها من بعد، يعني انه العجينه تحضر في ساعه. كيما شفتوا لنا باش نخلي العجينه بعد ما حطيت الخميره نخليها زاده ترتاح ساعه ونص، وكل نص ساعه نجبد العجينه ونصبلتها بيدي هكاكا كيما وريتكم، كل نص ساعه مده ساعه ونص، يعني 3 مرات تصبلتوها بيدكم. كيما تشوفوا لنا باش ناخذ جزء من العجينه ونزيدوا شويه كاكاو. بالنسبه لكميه الكاكاو راهي مش برشا، حكايه مغرفه كبيره، وانتي والكميه اللي تحبها بالكاكاو، يعني تحب تخليها بيضه، وان فوا تحب تعمل هكا الميلونج، تبدا معناتها بارتي بيضه وبارتي هكا كاكاو ولا شوكولا، تعمل دونك جزء من العجينه، وديما تصبلتوا بيدكم. راهو هذه زاده سر من الحاجات اللي تخلي الغريبه تنجح من غير ماكينه. وكما تعرفوا لنا في مده ساعتين تحضر العجينه متاعك وتبدا تشكلها. دونك ديما تجبدوا العجينه وتصبلتوها بكفوف يدكم هكاكا، راهي مرحله ايتاب يعني مهمه برشا. مش نجبد تويكا بقيه العجينه البيضه كيف كيف ونقسمها اجزاء باش من بعد عاد نبدا نشكلها بالشكل اللي نحب عليه. دونك قسموها هكايا 4 ولا 5 اجزاء حسب الكميه اللي عندكم، معناتها كويرات كبار والكل، ومن بعد نجبدوا بشوي. وحاجه اخرى ديما نغطي العجينه متاعي بالبلاستيك، راهو كي تخلوها تنشف وتشقق من فوق تعمل هكا الكوش اليابسه، وهذيك مش باهي. ديما اي عجينه تستعملها غطيها. فوالا مش نمروا تويكا للتشكيل، وديما قبل ما ندخل العجينه متاعي في القالب اللي تشوفوا فيه هذا اللي مش نستعمله، وانتم تنجموا تستعملوا اي قالب معناتها عندكم. تو زيدا نوريكم عملتها صويبع زيدا تطاوعك بالكدا العجينه ناجحه. تاخذوا الجزء اللي مش تحطوه ديما تضربوا بيدكم بكفوف يدكم هكا، تعاون برشا انها تخرج هكا الزيت، تولي العجينه تطاوعك وتجيك عجينه متماسكه وتجيك هشه ما تجيش يابسه. ما شاء الله ذوف الفم، يعني جات ناجحه بالحق. غسيت مضمونه برسمي البنات جربوها وما كمش مش تندموا. وماذا بيكم الافضل تبعدوا على الزبده، بزيت زيتونه راهي ناجحه. وكيما تشوفوا بسيطه على الاخر، الطريقه واضحه، نتصور اي وحده حتى لو اول مره تعملها تنجح لها. وحبيت نوريكم لنا دونك كيفاش تجيني الكعبه هكا معناتها متناسقه وامورها واضحه ومتماسكه، ما فيهش حتى مشكله. دونك تبعوا الطريقه اللي عطيتها لكم، توا تجيكم ريزلتا باهيه وما تندموش بقدره ربي. دونك فوالا نكملوا دونك الطرف الاخرين نشكلوهم بالطريقه هذه. بالنسبه للقالب كيما حكيت لكم تستعملوا القالب اللي اي حاجه متوفره عندكم، اذا ما عندكمش القالب تعملوها صوابع. هتو نوريكم كيفاش زاده حتى وقت نعملها صوابع راهي تطوعني العجينه ما فيهاش حتى مشاكل. فوالا دونك العجينه نصبلتها بكفوف يدي، ومن بعد بشوي بشويه نروليها بالطريقه هذه حتى لين نتحصل على الحجم اللي نحب عليه، جويده ولا متوسطه ولا كيما تحبوا. دونك اكيد الكلنا نحبوها كتكون متوسطه، نستويها من الجناب باش كلها تكون معناتها قد قد، وفوالا ونقص هكا من الجناب ومن بعد نشكلها كيما تشوفوا لنا بشكل الغريبة الصوابع. تجيكم الكعبة ما شاء الله مرتوبة ما عليهش حتى مشاكل. شفتوا البنات دونك العجينة هاوكا لا تشقق لحد شيء، باهية وما هيش مزيتة برشا. ردوا بالكم كمية الزيت تزيدوا بشوية. تويكا مش نعمل في القالب اللي وريته لكم، اما مش نعمل جزء ابيض وجزء بالكاكاو، زيادة تعطيكم منظر مزيان. راهو الكاكاو لنا تنجموا تعوضوه بالفستق،
اللي هو دونك تنجم تعوضوه بالبيستاش باش يعطيكم هاك الكولور الاخضر مزيان. تكون دونك الكعبات عندنا مشكلين الوان مختلفه. كيما تنجموا دونك تعملوا كولورون اذا تحبوا اي حاجه دونك تحبوا عليها. تنجموا زيدا لنا العجينه تزيدوها شويه بفريوه مرحيين رطبين بيان سور، زيدا تعطيكم جو مزيان. هذه دونك الكعبة اللي شكلتها بالزوز الوان اللي بالكاكاو والبيضة زاده. شوفوا كيفاش تجيكم حاجة مزيانة وما عليها حتى مشاكل. فوالا حبيت دونك نشارك معاكم اكثر من طريقة، سورتو لنا زاده طريقة ال القالب. دونك كيما تشوفوا تنجموا تعملوا دونك 3 كوش زاده، كوش بالكاكاو وكوش بيضة ومن فوق زاده كاكاو. لان عملتها صوابع وعملت لي دو كولور زاده، خلط لي دو كولور تجيكم هكاك معناتها زبغي هكا تجيكم زوز مع بعضهم نفس الطريقة. شوفوا العجينة ما شاء الله معناتها طاوعك كوم يلفو، ما تخافوش منها. اهم حاجة التبليت بكف يديكم، خميرة الحلويات وانه نخلي العجينة متاعي ترتاح حتى نتقرزيتها هكا وتخرج هكا الزيت متاعها وما تبقاش هكا ناشفة. وكمية الزيت زادا تردوا بالكم منها مهمة برشا. دونك هذوما الكل طرق تنجموا تعملوهم وانتم الخيار يبقى ليكم بيان سور، كل واحد يعمل الشكل اللي يحبه. تنجموا دونك تشكلوا باكثر من طريقه. وبالنسبه للي يحب يخدم بالماكينه بيان سور ينجم يخدم. انا حبيت نشارك معاكم حاجه سهله للي ما عندوش ماكينه، والا للي معناتها يحب اقل تعب وفي وقت قصير يعني تحضر لكم. هذا دونك البلا متاعي كيما تشوفوا مشكل الوان مختلفه هكا، اشكال مختلفه بلوتو. باش نزيد شويه هكا زوزة وشوية بفريوة، كعبات بفريوة من فوق، شوية جلجلين، شوية لوز، أي حاجة عندكم، شوية كاكاوية، أي حاجة عندكم متوفرة تزينوا بها جوست من فوق، ولا شوية بيستاش. وبالنسبة الغريبة الصوابع مش نشققها شوية هكا بالسكينة باش نعمل هكا لي تخوا هكا باغ فكل كيما تشوفوا. وهذا الكل يبقى اختياري جوست باش تعطي لوك هكا مزيان الغريبة متاعنا. كيما تشوفوا طبق مزيان ما ناقصو شيء. باش نحط تويكا سخنت ديجا الفور متاعي 10 دقائق خليه يسخن، ونحط الفور في 170 درجة هكا. تعملوه دونك تحلوه من فوق ومن اللوطة 170 درجة، تحطوا الطبق متاعكم في الوسط. وبالنسبة لمدة التطيب متاعها ما تفوتش 20 بين 20 دقيقة 25 30 دقيقة، ما أكثرش من 30 دقيقة. انتي ونوعية الفور دونك تخلوها اما راهو تبقوا تتبعوا فيها بعد ربع ساعة تشوفها ان فوا سايي مسيت الكعبة حسيتها شدت روحها تخرجها، راهو ما تتحمرش بيان سور من اللوطة والكل تخرجها. معناتها ماهيش مش تفوت لكم دونك كيما حكيت لكم 20 دقيقة بين 20 دقيقة و 30 دقيقة. وعينكم ميزانكم يعني تبقوا تشوفوها بيان سور ما تغفلوش عليها اكثر من الوقت هذاك. فوالا هذه هي دونك الريزولتا. الغريبة متاعي حضرت، تحطوها في حاجة أخرى باش تبرد. ومن بعد حبيت نوريكم لنا دونك كعبة كيفاش كي تحلها حتى ما تتفترش والكل تتقسم عادي. هذه هي دونك الغسيت الناجحة متاع الغريبة. كما تشوفوا دونك تجيكم متماسكة وأمورها واضحة. كما تشوفوا غسيت ناجحة 100%. فوالا دونك نتمنى دونك الفيديو يكون عجبكم. اذا عجبكم ما تنسوش تعملوا له لايك. ان شاء الله بالمسبق عيدكم مبروك وينعاد عليكم بالخير والبركة يا ربي. وان شاء الله نعيدوا واحنا بكامل صحتنا وعافيتنا. ميرسي بوكو على مشاهدة الفيديو، نحبكم برشا. دمتم في حفظ الله الناس الكل بسلامة، ربي يحفظكم وربي يحميكم.